पूरी तवज्जो और इन्हिमाक के साथ शेख मोहतरम की तिलावत को समाअत फरमाएं। यकीन जाने आपको यूँ महसूस होगा कि कुरान का नज़ूल वो आपके सामने हो रहा है। अल्लाह ताला शेख मोहतरम की ज़िंदगी में बरकत फरमाए। मोहतरम शेख कारी ज़ुहैर अल मदनी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.